هناك سيارة تتحرك على طريق مستقيم قطعت 40 كيلومتر بسرعة 30 كيلومتر في الساعة، ثم استمرت في التحرك بنفس الاتجاه 40 كيلومتر أخرى بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. ما هي السرعة المتوسطة المتجهة لكل الرحلة؟ بفرض أن السيارة تحركت في اتجاه X الموجب. B ما هي السرعة المتوسطة العددية الأفريج سبيد؟ C ارسم X versus T، وكيف نوجد السرعة المتوسطة المتجهة على الرسم؟ راح أقسم المسألة إلى مرحلتين. ليش مرحلتين؟ لأن المرحلة الأولى السيارة اختلفت سرعتها عن المرحلة الثانية، فهذه النقطة A، هذه النقطة B، هذه النقطة C، وهذه هي السيارة. السيارة هذه تتحرك بسرعة في المرحلة الأولى، فإذن المسافة 40 كيلومتر في المرحلة الأولى من A إلى B، أما السرعة 30 كيلومتر على الساعة. لاحظوا أن الوحدات متوافقة، فما يحتاج أني أحول. الزمن ما نعرفه. الحين في المرحلة الثانية المسافة اللي قطعتها 40 كيلومتر، والسرعة اختلفت، زادت سرعتها وصلت إلى 60 كيلومتر بالساعة، والزمن ما نعرفه. راح نسوي، فراح نحط قانون الافريج فيلوسيتي، لكن قبل كل هذا نتوقع أن زمن T1 اللي هي في المرحلة هذه أكبر من زمن T2. ليش؟ لأن المسافة ثابتة، لكن السيارة تحركت من B إلى C بسرعة أكبر. فقانون الافريج فيلوسيتي هي الإزاحة خلال فترة زمنية معينة. الإزاحة، التغير في الإزاحة يعني الإكس فاينل ماينس الإكس إنيشيال على التي فاينل ماينس التي إنيشيال. الحين لازم نطلع التي فاينل، ففي المرحلة الأولى تي 1 لازم نطلعها. تي 1 هي الدي 1 على الفي 1. الدي 1 في المرحلة الأولى 40 كيلومتر المسافة، والسرعة 30، تصير 1.33 ساعة، يعني تقريبا ساعة وثلث. الزمن في المرحلة الثانية هي المسافة على السرعة. المسافة 40، السرعة زادت صارت 60، فأخذت وقت أقل 0.66 دوري ساعة، يعني تقريبا حوالي 40 دقيقة. الحين نقدر نعوض المعادلة. الإكس فاينل، لاحظ أن الإكس فاينل عند النقطة سي، فراح نجمع الدي 1 مع الدي 2، يعني 40 زاد 40، هذا كله الدي، هذا كله الإكس فاينل، بعدين 40 زائد 40 الإكس إنيشيال عند الA 0، لأن هذه بداية الحركة. التي فاينل عند النقطة C راح نجمع الاثنين، لما نجمع الاثنين تقريبا يطلع لنا ساعتين. كل هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيني 40 كيلومتر على الساعة. هذه هي السرعة المتوسطة المتجهة. هذا هو الجزء A.
الحين الجزء B يبي السرعة المتوسطة العددية. فالسرعة المتوسطة العددية هي المسافة الكلية على الزمن الكلي. المسافة الكلية نفس الشيء، راح نجمع 40 زائد 40. هذا واضح من خلال السؤال. الزمن الكلي عند النقطة C نفس الشيء، ساعتين. فإذا راح يطلع ويانا الجواب 40 كيلومتر بالساعة. شنو نستنتج من هذا؟ نستنتج لما يتحرك الجسم بحركة خطية فإن السرعة المتوسطة العددية لها نفس مقدار السرعة المتوسطة المتجهة. فحط هذا في بالك، أن السرعة المتوسطة العددية مقدارها، لما ناخذ مقدار السرعة المتجهة راح يعطينا السرعة المتوسطة العددية إذا كان الجسم يتحرك في حركة خطية. أما إذا كان ما يتحرك في حركة خطية لا. الحين طالب في البارت سي يبي الرسم X versus T، فهذا على محور Y وهذا على محور X، لكن لازم نطلع النقاط. لاحظ أن المعادلة هي X VT، أو تقدر تقول D VT. هل الرسم هذا، هل هذه المعادلة معادلة خطية؟ هل رسمتها خط مستقيم؟ الجواب إيه. فإذا نتوقع من الرسمة أن ما تكون قطع مكافئ، وتحتاج إلى نقطتين على الأقل عشان نرسم خط مستقيم. لكن خلينا نعيد الرسم عشان نستنتج النقاط. هذا الرسم هني A B C. عشان توصل السيارة إلى النقطة B هي تحركت D تساوي VT. الV اللي هي 30، وطبعا هو يبي الإكس، فنقدر نغير المعادلة نقول X هي حاصل ضرب الفي بالتي. عند النقطة B لما وصلت السيارة عند النقطة B هي قطعت 40 كيلومتر. فإذا نحط 40 كيلومتر. الزمن عند النقطة B ساعة بوينت 33. يعني هذه أول نقطة عندنا. فالإحداث السيني اللي هو هذا 1.33. الإحداث الصادي هذا اللي هو 40 كيلو. الحين نبي نعرف الإحداثي عند النقطة C. تتوقع كم المسافة عند النقطة C؟ كم مقطعت السيارة من مسافة؟ لاحظ من A إلى B كانت المسافة 40، ومن B إلى C 40. يعني عشان توصل للنقطة C لازم تتحرك 80 كيلو. زين، والزمن عند النقطة C؟ الزمن من A إلى B احنا طلعناه من قبل انه هو 1.33 اور، ومن B إلى C 0.66 اور. فإذا راح نجمع الاثنين راح يعطينا ساعتين تقريبا. فإذا هذه النقطة الثانية، هذا الإحداث السيني وهذا الإحداث الصادي. الحين خلونا نرسم. هذا محور الصادي وهو يمثل مسافة
أما المحور السيني يمثل الزمن. راح أحط النقاط، هذه النقاط اللي طلعت ويانا. طبعا هني بالساعات وهني كيلومتر. راح أحط النقاط. الحين نروح على محور واي ونحط النقاط. أفضل تدريج بما أن عندنا العدد كبير هني، فراح نبدي بال20. هني 20، 40، 60، هني 80. أول نقطة عندي 1.33 تقريبا هني النقطة. النقطة الثانية اللي هي 82 تقريبا هني. خلينا نوصل بينهم. هذه النقطة الأولى، هذه النقطة الثانية. ميل هذا المنحنى وميل هذا المنحنى هو السرعة. V1 30 V2 60. عشان نوجد السرعة المتوسطة المتجهة لازم ناخذ أول نقطة وآخر نقطة. ما راح ناخذ أي نقطتين على الرسم لأن ميل هذا يختلف عن ميل هذا. إذا أنا باخذ أول نقطة اللي هي الأصل مع آخر نقطة ووصل فيما بينهم. هذا هو الافريج فيلوسيتي. شلون اوجدها على الرسم؟ تعلمنا من قبل ان الميل هو فرق الصادات على فرق السينات، يعني الفي افريج هو الدلتا واي على الدلتا اكس. الدلتا واي اللي يمثل محور واي اللي هو المسافة اكس راح دلتا اكس، واللي يمثل محور اكس اللي هو الزمن فراح دلتا تي. هذه النقطة لا ننسى أنها هي 82، أما هذه 0 و0، هذه الأصل. دلتا إكس يعني إكس فاينل ماينس إكس إنيشيال على تي فاينل ناقص تي إنيشيال. لاحظ أن هذه هي الإكس فاينل، هذه آخر نقطة، فإذن هذه هي الإكس فاينل وهذه التي فاينل وهذه الإكس إنيشيال وهذه التي إنيشيال. فخلونا نعوض. الإكس فاينل اللي هي 80، الإكس إنيشيال 0، تي فاينل 2 وتي إنيشيال ب0. كل هذا راح يعطينا 40 كيلومتر بالساعة، وهذه هي الإجابة اللي طلعناها في البداية.